أهلا وسهلا بيكم يا حبايب قلبي، ونبتدي كلامنا بالصلاة على النبي. صلي على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. امبارح كنت منزلة لسه أول فيديو في قناتي، وأتمنى يا رب إن هو ينال إعجابكم. والنهاردة بقى هنبتدي نمشي الروتين حياتنا العادي، غدا، حلويات، على حسب ما أنا بعمل لأولادي. هصور لكم كل حاجة خطوة بخطوة، ودايما هتبقوا معايا. لو في سؤال لأي حد مبتدئ يقول لي أفهمه الخطوة دي بتتعمل ازاي. والنهاردة بقى هنعمل أكلة خفيفة جميلة بتفتح النفس. معظم الناس بتحبها، الأكلة الرسمية. أول ما الدنيا بتشتي في الشتاء كل أم تقولك النهاردة هعمل ايه. طبعا كلنا عرفنا ان هي العدس. انا النهاردة بس قلت بقى اختم كده بالعدس، حاجة كده تفتح النفس. طبعا رمضان والعيد واكلات، وكنا بناكل حاجات فيها دسم كتير، فقلنا بقى النهارده ايه، نعمل حاجه كده ايه تفتح نفسنا وخفيفه ونختم بيها بقى، لان الجو برضو لسه سقع تاني شويه وشتا شويه. فقلنا نعمل النهارده العدس. خطواته سهله وبسيطه، وكل واحد بيبقى له تكه في الاكل بتاعه، سبحان الله بتحليه. يلا بينا نبتدي المقادير ونشوف هنعمله ازاي باسهل ما يكون. عندي انا جايبه هنا ربع كيلو عدس، لان انا مش بحبه يبات، فكفايه. لو انتي عندك عيله كبيره شويه ممكن هتعملي نص. فاول حاجه بنزل بيها حوالي ربع كيلو العدس. تاني حاجة بقى معايا الخضار بتاعي. انا عن نفسي مش بحب احط جزر، بس انتي لو عندك اولاد او عايزة تعلي القيمة الغذائية ممكن تحطي بطاطساية صغيرة وتحطي جزراية. الجزر بيعزز اللون، فانا حطيت طماطم هتعزز اللون معايا، هتديها لون احمر اكتر. وعندي بصلاية متوسطة، وبحب احط فلفل. لو انتي ما بتحبيش مفيش مشكلة، كل حاجة بتبقى اختياري. الاساسي معايا ان بيبقى فيه بصل وبيبقى فيه توم. طبعا ملح وفلفل وكمون دي بهاراتي الأساسية، لكن الفلفل أو الطماطم أو الجزر كل دي بتبقى حاجات زيادة في القيمة واختيارية. حطيت بقى البهارات بتاعتي، هنزل بالمية حوالي لتر من المية على الربع كيلو او لتر ونص. هيخليه ان هو ما ينشفش منك، وانتي طبعا بتلاحظيه بيغلي، وهتلاحظيه وهتشوفي اول ما الميه بتنشف وبيكون لسه الخضار معاكي ما استواش، تقدري ان انتي طبعا بيبقى شكلهم كده مع بعض. هنسيبهم بقى يغلوا وهيستووا، وهرجع لك لما يكون شكله مستوي تعرفي ان هو المرحله الوسطيه بتاعه العدس. كده هو يا دوبك خلاص قرب يستوي، يا دوب هسيبه يستوي وهوريكم شكله وهنضربه معاكم وان شاء الله ناكله تاني. وبصي بقى العدس بقى عامل ازاي، بصي عامل ازاي جوه، كده تعرفي خلاص انه استوى. طبعا هنضربه بقى بالهاند بلندر كده بسرعه لغايه ما اخليش فيه. هضربه وارجع لك بعد ما اتضرب خلاص ما بقاش فيه اي تكتلات. طبعا ممكن تضربيه بالخلاط، يعني اللي مش لازم الهاند بلندر تضربي بيه، لا ممكن تضربيه عادي بالخلاط، مفيش اي مشكله خالص. طبعا الخطوه التانية بقى ان انا هصفيه. عندي هنا الحله، هصفيه بسم الله الرحمن الرحيم عشان يبقى مفيهوش اي شوائب ويبقى ناعم معاكي. صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. كل اللي بتتفرج عليا ولما بقول صلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام، يا ريت تكتب لي في التعليقات عليه افضل الصلاة والسلام. بس طبعا الشوائب الطفل ده طلع، كل ده حاجات ما كانش يبقى ايه مستحب ان هي تبقى موجودة. خلصنا، هنرجعه تاني الحلة.
هحضر بقى الطاسه اللي انا هحمر فيها. عندي نوعين بصل، وطبعا براحتك، انا ده اللي انا هحطه جواه لما يتحمر، وده اللي بزين بيه الوش. طبعا براحتك انتي، اختياري، عايزه تزيني الوش، عايزه مش عايزه حاجه. اتفضلي معايا القهوه اللي انا ما بقدرش استغنى عنها قبل اي اكله، واول ما بصحى من النوم لازم اشرب. هجيب الطاسه واحضر الحاجه وارجع لك. ودلوقتي انا لو انت عايزه تعززي الطعم او تعززي اللون، عندي يا جماعه كلبتين ان شاء الله هبقى اظهرهم لكم معايا في فيديو. عندي كيارا وليزا، بس لذاذ قوي. بصي عندي هتحطي معلقه صلصه. معلقه الصلصه هتدي لون غامق شويه، يعني للناس طبعا الجزر بيعزز اللون. طب انت مش حاطه جزر، احنا حاطين طماطمايه وطبعا اختلطت وامتزجت. ودلوقتي عندنا حطينا معلقه صلصه، هنسيبها تغلي غلوه بسيطه عشان لونها يتفاعل وخلطه. دلوقتي بقى انا عندي احط السمنه، احط حته سمنه حلوه كده، وتحطي بقى البصل، تنزلي بقى بالبصله كده، ونبتدي بقى تسيبي البصله تتحمر. انا بحب احط سنه ملح بصله تتحمر بسرعه وبتاخد طعم. وفي حاجه كمان هحطها اختياري، بصي حته ليا صغيره جدا بتدي طعم فظيع للعدس. البش الليا وما عندوش ما يحطش. في ناس بتعمل العدس على شوربه مواسير بتدي طعم جميل جدا. انا بالنسبه لي القطعه البسيطه دي مع التحميره الحلوه دي للبصله، وبعد كده ارجع هي هتدي طعم هنا. طبعا هتش بيها العدس، وارجع ان انا لو مش عايزاها تبان في اللقمه او كده هرجع ان انا اشيلها تاني، بس هكون خدت طعمها. طبعا القهوه خلاص يا حبايب قلبي، طول ما انتوا بتتفرجوا عليا هتلاقوني بشرب قهوه. هنحمر البصله وهتش العدس وارجع لكم. حبايب قلبي نكون خلصنا الاكله. طبعا انا تشيت العدس وعملت له بصل كده مكرمل حاجه بسيطه، وطبعا العيش بقى المقرمش الجميل ده اللي احنا لازم نحطه فته. انا عاملاه خفيف لان انا هعمله فته. انت لو عايزه تقليه بتقللي الميه وهو بيتسلق، وممكن معلقتين لسان العصفور، وبعد ما تخلصي خالص تحمريهم وتروحي حطاهم على العدس، هتدي طعم وهترمي نشا شويه هتطخني. افكار جنبه بقى، انا عملت بطاطس بوريه، عملت بابا غنوق. ممكن انتي تعملي بطاطس محمره، ممكن تعملي بتنجان قطع بخل وثوم، عندك كذا اختيارات، وبألف هنا وشفا.